شوف انا شو مسوي؟ شو مسوي؟ مسوي فقره للطيور. ايه؟ شنو هاي الفقره؟ طيور يوميه هن مو انثى وذكر. ايه؟ اسوي لهم ارتباط خليني يرتبطن. ابوي هاي مرة شاطرة ربي خليت فيها انا. يلا تعرفوا. هلا ممكن نتعرف؟ هلوات انا ارتحت لك من اول نظر. انا احبك. انا هم احبك. شو السبب انه انا ولد اسميه كيان وذا بنيه اسميها غسق. صايرين حبيبي.